تفضل اطلع برا. يلا ابوي خلينا نروح، ما يقبل اليوم نفحصها، شو نسوي؟ دقيقة بابا دقيقة. انت تطلع برا وهي تبقى حتى نفحصها. هاي وين لاقيها ابويتي؟ سالفتي شايف، مع الاسف عليك، سالفة غمه هاي. شنو غمه حبيبي؟ شنو تقول له؟ قل له مرتي هي، حرمتي هاي الصغيرة الثانية. ما يخالف، مرتك واهلا وسهلا بيك وبيها. احنا المريض من يجينا هنا امانه برقبتنا. هذا المريض بس هي مريضه، اذا انا رجلها بقيمها. ما يخالف، مريض او مريضه، هي مثل اختي، انا راح افحصها واشيكها حتى اقدر اشخص الحالة مالتها واكتب لها علاج. تفضل اطلع برا. ابوي امنت بالله اختك، بس هي حرمتي، هي الثانية، هاي مرتي الثانية. ما يخالف ما يخالف، مرتك الثانية. ايه على العين وعلى الراس. إيه؟ شنو اللي وجعك؟ شنو اللي وجعك؟ اها افاتها طبيب. شنو افاتها؟ افاتها. انت شنو علاقتك؟ دا اسالها الها هي شو يوجعها؟ عم انا حرمتها، انا رجلها، ايش تحكي انت؟ حبيبي انت رجلها ما يخالف، بس انا دا افتهم من عندها هي شنو خمسة ما تحكي؟ انا اغرب الناس لها واعرف ايش بيها هي. افاتها يوجعها. افاتها؟ افاتها. تعالي بابا دني هنا. تعالي. هاشين ها ايش قال ها ايش قال دكتور؟ مو هاي نعرفها، هاي نعرفها. بيك شنو؟ انا موجود هنا وهيجي لو لا وقلت اطلع برا. مع الاسف عليك. شنو ايش بيك شفتها؟ لا شلون هتقبل هاي؟ بابا دا افحص دا شيء. لا ابوي شلون تقبلها معي؟ طيب ابوي من رخصتك وين احطه؟ شنو؟ وين احطه؟ خليه على صدرها. تعال ابوي اللي جاي هنا زين. لا شوي انزلها جوا. هنا؟ اي خلاص. هسه تسمع شيء؟ اي قولي اه. قولي اه. اه. قالت اه. انت ياهو مالتك؟ انا رجلها، ايش تحكي انت؟ مع الاسف عليك.